هلو حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ واليوم vlog نا من العراق، رايحين نزور امير المؤمنين عليه السلام. يلا امشوا ويانا. طبعا هنا اول ما رحنا بالتاكسي ووراها وصلنا هنا بشارع الصادق، اكثر شارع احب اروح له. ومن بعدها احنا متوجهين للامام علي عليه السلام. من شارع الصادق طبعا دخلنا على سوق الكبير، هم صورت لكم شوية تصوير، ومن بعدها صورنا من داخل الحضرة. فأتمنى المشاهدة تعجبكم وأقول لكم مشاهدة ممتعة. هنا دخلنا السوق الكبير أو السوق المسقوف. هذا السوق عبارة عن محلات ذهب، ملابس اللي مشهورة بها النجف، فهم سوق كلش حلو والناس هواية تحبه وتحب تتسوق من هناك أكثر شي. وهنا بيومها كانت وفاة الإمام السجاد، فأغلب المحلات كانت معزلة ما كانوا مفتحين، فرحنا احنا للزيارة وحبيت أصور لكم شوية جولة قبل لا ندخل لأمير المؤمنين عليه السلام. شوفوا هالمحلات مال فضة مال ذهب ومحلات الدهين بكثرة بهذا السوق تشوفوها. طبعا الدهينة كلش طيبة، اللي ما ماكلها عمره خسارة. هنا توجهنا ووصلنا إلى أمير المؤمنين عليه السلام ودخلنا للزيارة. طبعا هنا الراحة النفسية، جنة الله على الأرض، أكثر مكان أرتاح به من أروح الإمام علي اللي هو أبو الأيتام. وهنا هاي تحت مرزاب الذهب صلينا وزرنا الزيارة واندعينا للكل، وأكيد اندعيت لكم عامة نيابة عن الكل، وأسأل الله أن يتقبل من عندنا صالح الأعمال، وإن شاء الله يكون عجبكم هذا ال vlog البسيط الخفيف، وسويت لكم إياه vlog سريع، وكان هذا أول vlog لي بالعراق. انتظروا ال vlog ات الجاية والفيديوهات الجاية. أهم شي تشتركون بالقناة وتفعلون الجرس حتى يوصلكم كل جديد. وفي أمان الله ورعايته.